مرحبا وأهلا وسهلا فيكم حبايب قلبي وين ما كنتوا عم تتابعوني، وأهلا وسهلا فيكم بسفرة جديدة من أيام رمضان. اليوم كان جاي عبالي أعمل صينية لحمة بالفرن مع بصل وبقدونس زي اللي كنا نعملها بسوريا. يوم كنا ناخد البصل والبقدونس عند اللحام ونقول له يفرم لنا إياهم، يعمل لنا إياهم صينية لحمة. بس للأسف الشديد هون اللحمة مختلفة عن اللحمة اللي بسوريا من حيث الطعمة، من حيث الدسامة، كلياتها مختلفة، مو نفس الطبخة بتاخدوها. فيكن تعملوا كل الطبخات إلا صينية اللحمة بتختلف حسب نوعية اللحمة. فهون أنا كنت مفرمة بقدونس وحضرته محضرة الطعام ونعمته، بعدين حطيته فوق اللحمة اللي أنا كنت جايبتها. هون طلعت اللحمة اللي أنا جبتها غامقة، أغمق من اللي بجيبها بالعادة، ما بعرف ليش. بعدين أنا حطيتهم وجبت لهم لحمة من اللحمة الخروف المدهنة مشان أخلطهم، وكنت ماخذة بصل ولحمة مدهنة. ومن اللحمة الأساسية اللي أنا بجيبها، هاي اللحمة اللي بتيجي أفتح منها من اللي شفتوها هلا، بتيجي نوعيتها أفضل. فكنت بدي أقليهم، بدي أعمل صينية معكرونة بالبشاميل. كوني أنا حاطة صينية بالفرن، راح أحط التانية والفرن شغال وشغال، وهيك بتكون طبختي لهذا اليوم وسفرتي جاهزة بوقت واحد وبوقت قصير وبوقت قليل وبأسرع ما يكون. فقلت البصل مع اللحمة مع معلقة من الزبدة، وبعدين بلشت أجهز فيهن. شفت هون ناقصين شوية لحمة، زدتهن. بعد ما أقليهن رح أحط لهم شوية فطر وخليهن على جنب عبين ما أجهز صينية اللحمة. شفتوا الطبختين مع أسرعهن وقت واحد رح يكونوا جاهزين. هون اللحمة اجيت تبلتها مع فرمت. بعد ما فرمت البقدونس مع البصل حطيت لهم معلقة كبيرة معلقة صغيرة طافحة من بهارات الكفتة وفلفل أسود وسبع بهارات وملح والمطيبات اللي انتو بتحبوها. بس أهم ما طيب انتو ممكن تاخدوه هو البقدونس مع البصل لصينية اللحمة بيعطيها طعمة كتير طيبة. هذا بعد الاعتماد على نوعية اللحمة اللي انتو رح تستخدموها. هون أنا بعد ما عم بحرككن هيك صافنة باللحمة، بقول لحالي مو هاي اللحمة اللي أنا كنت بدي إياها، بس يلا رح أفركها. صرت مبلشة بالطبخة وبنفس الوقت ما وين بدي روح باللحمة. فركتهم مع بعض، يعني مشان أداخل البقدونس مع البصل مع اللحمة المدهنة واللحمة الهبرة، ولازم أفركهم كتير مليح. يعني بدك تعملوها يعني زي العجينة، تفركوها بحيث تتداخل مع بعضها، وبعدين بتمدوها بالصينية اللي انتو بدكن اياها. هون انا مديتها بصينية جات البيركس. جبته بعد ما فركتها مليح وتأكدت انه هي صارت خرج المد، حطيتها ومديتها مدة واحدة. وشي يوم بدي اعملها معاكم بس اصابع، يعني كبابة مع بندورة ومع بصل مع بطاطا، بتطلع كتير طيبة. وخصوصا انه هي العصارة تاعيتها اللي بتطلع بتستوي باقي المكونات، بتطلع طعمتها غير شكل. بعد ما مديتها انا هون بلشت بدي اقطعها. قلت بدي اقطعها، انتو فيكم تقطعوها بالقطع اللي بدكن اياها قبل ما تدخلوها الفرن. وهي هاي الكمية كان بدها صينية أكبر، بس أنا كانت مديتها بهذا الجات ومشيت حالي. قطعتها بهالطريقة هاي. زي ما قلت لكم فيكم تقطعوها لمكعبات لمربعات. أنا شفت هاي الشكل بيعطيه شكل حلو، وبنفس الوقت بيطلع مثلثات. بالإضافة إني أنا كنت حابة كمان أقطع المعكرونة بالبشاميل مثلثة، فبيطلع بالصحن قطعة من المعكرونة بالبشاميل مثلث وقطعة من اللحمة كمان مثلثة. فأنا هون حطيت لها بندورة. البندورة بتعطيها شكل حلو وكمان بتفرز عليها طعمة كتير طيبة. وحطيت لها قرنين من الفلافلة ودخلتها للفرن عبين ما جهز صاحبيتها ونزلها فوقها. أنا هون كنت سالقة المعكرونة من أول، يعني يوم غسلتهم ومصفيتهم وحاطتهم على جنب، وهلا بلشت صفهم بالجاط. الوصفة كتير سهلة وما بدها شوي بالفرن كتير، بس ما بدها تسواي بالفرن، بس مجرد اني اشويها. فانا دخلت صينية اللحمة وبلشت احط المعكرونة، وبعدين حطيت فوقيها اللحمة والبصل والفطر بالنص. وزي ما قلت لكم اذا ما عندكم وقت فيكم ما تصفوا المعكرونه، فيكم تحطوا المعكرونه وبعدين تحطوا الطبقه هاي فوقيها، وبعدين تحطوا طبقه المعكرونه لا على التعيين، يعني اذا ما كنتم مهتمين انه تزينوا. هون كنت ماخذ 4 معالق، يعني معلقتين كبار عفوا من الزبدة، وحطيت لهم 4 معالق كبار من الطحين. وبعدين قليتهم هيك على النار لحد ما يشربوا الزبدة كلياتها، الطحين يشرب الزبدة.
وبعدين راح احط لهم لتر واحد من الحليب. لتر واحد من الحليب راح نزله على دفعات مشان ما يتجمع عندي طبقة الطحين مع الزبدة، ما تتجمع بتتفكفك عن بعضها. راح اضربها بالمضرب اليدوي بهالطريقة هاي، ونزل الحليب هو شوي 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 عبين ما يتفتحوا عن بعضهم ويعطيني قوام متماسك بهالطريقة هاي. بس اشوف القوام بلش يفتح عن بعضه ويصير كريمي، ببلش انزل باللتر، بيطلع معي لتر كامل من الحليب ل4 معالق كبار من الطحين. وهي هي معكرونة البشاميل. البشاميل بتعتمد على طعمة الزبدة وطعمة اللحمة والفطر، وفيكم تحطوا مع الفطر ذرة إذا أنتوا بتحبوا الذرة. شو ما بتحبوا فيكم تحطوا، فيكم تستغنوا عن اللحمة وتحطوا سفاين دجاج كمان، بتطلع كمان طيبة. وهون أنا حطيت لها ملح وراح أحط لها فلفل أسود. أنتوا فيكم تقللوا من الفلفل الأسود، أنا هون بحب كنت الفلفل الأسود كتير، وبنفس الوقت أنا هون زدتها شوية من الفلفل الأسود أكتر من اللازم. هلا باخدها وهي سخنة، بسكبها فوق المعكرونة وبطبطب عليها مشان كل ال الصلصة تاعيتها تنزل بقلب المعكرونة. كل البشاميل هذا ينزل بقلب الجاط من الأسفل يعني قد ما بنقدر. وبعدين رح أحط لها الجبنة، وهلا ما بدها غير إني أدخلها على الشواية تنشوى، وبتطلع الصينيتين تقريبا جاهزين معي بنفس الوقت بأسرع ما يكون. أسرع فطور بتشوفوه. إذا عجبتكم الفيديو، عجبكم الوصف، ما تنسوا تدعموا قناتي وتشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد، وتشاركوا الفيديو حبايب قلبي مع الأصدقاء مشان قناتي تكبر.